Masya Allah. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Masya Allah. Hayyakallah. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. Masya Allah. Masya Allah. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها إنا عرضنا الأمانة على السماوات
Subhanallah. Masya Allah. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين. الله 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 أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. ليعذب الله المنافقين والمنافقات. ما شاء الله. بارك الله في عمري. ما شاء الله. والمشركين والمشركات ليعذب والمنافقات والمشركين
حياك الله ما شاء الله جميل جميل وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت الذي أطعمهم من بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بارك الله حياك الله فصل لربك وانحر لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ما شاء الله صدق الله